موجودين في مخازن شركة FA. هاي المخازن مثل ما تشوفوها. هنا هذا المنتج ان شاء الله حاليا، الطاقة المعروفة الانفجارية بالعراق معروفة لكم، ان شاء الله راح تتواجد هذا الاسبوع موجودة بالاسواق. بالاضافة الى ذلك احنا عندنا هنا منتجات جديدة تحت اسم نابالم، اللي هو نابالم hydrate. نابالم hydrate يش تمامه، يش تمامه. عندنا بعد طبعا هذا نابالم hydro way clear، clear way، ان شاء الله تحت اسم نابالم راح تكون متوفرة بالسوق العراقية. Pan zbliża do tego, pan zbliży, tak? Tak. Pan może tam z dalej zbliżyć. Okej, tak jest, tak jest, tak jest. يناسبه، tak? Tak. وهذا المنتج طبعا انتم غني عن التعريف، موجود بالاسواق ومتوفر عندنا الشوتات مال نابالم الطاقة المعروفه. ويانا طبعا السيدة كاترجينا، مثل ما قبل شوية كانت بالمكتب، تحب تقول لكم بعض الامور فيما يتعلق بخط النابالم. Proszę bardzo, pani Katarzyna, co na temat linia napalmu w ogóle i resztę linii FA, co w przyszłości, co będziemy mieli? Mamy przyjemność ogłosić, że w najbliższych dniach i tygodniach linia Napalm w Iraku zostanie rozszerzona o nowe produkty, między innymi Napalm Hydro Way Clear oraz produkt Napalm Hydrate, który jest świetnym produktem, szczególnie na czas, kiedy potrzebujemy nawodnienia. Oprócz tego wspaniałe szoty z linii Napalm, także wszystko to będzie dostępne w Mirias Group pana Fadela. السيدة كاترجينا تشرح لكم انه بالمستقبل القريب ان شاء الله خط النابالم راح يكون يتوسعون به وينتجون منتجات جديدة حتى تليق باحتياجاتكم وتلبي احتياجاتكم الرياضية، مثل ما شرحت لكم السيدة كاترجينا. هذا النابالم وهذا المنتج الجديد طبعا. وتقول لكم السيدة كاترجينا اقتنوا منتجاتكم من مرياس جروب. تحياتنا لكم ومع السلامة. Dziękuję bardzo.